السلام عليكم اخواتي المشاهدات ومرحبا بكم في قناة ام منير كيتشن. اليوم غادي نشوفوا مع بعض وصفة تحضير غراتان بالشوفلور. الشوفلور بالعربية هو زهرة القرنبيط. نبدو بسم الله في المقادير. لتحضير هذا الغراتان تاع الشوفلور يلزم لنا راس تاع شوفلور موين، نزيدو معاه 3 إلى 4 حبات من البطاطا متوسطة الحجم، نديروهم يغلوا مع بعض ماء وملح. وهنايا عندنا اللحم مرحي قليته في شويه تاع زيت، درت معاه ثوم وملح فلفل اسود قرفه كمون. وهنايا عندي ملح فلفل اسود. وخصني ندير اون صوص بيشاميل. لتحضير لا بيشاميل عندي هنايا ملعقتي اكل من الزبده، ملعقتي اكل من الفرينه، ونصف لتر من الحليب، وفي الاخير نسحق جبن مبشور. نبدو بسم الله في طريقه التحضير. ناخذ هنايا الشوفلور تاعي اللي كنت غليته مع البطاطا، ونهرس الكل مع بعض، مزيج من البطاطا والشوفلور مغليين مع بعض. كي نغلوه نديروه في كسكاس نخلوه يكطر. كي يكطر مليح من الماء نبدو في التحضير تاع الكراتان. نضيف شويه من الملح قليل فقط، لخاطرش ديجا رانا مغليينه في شويه تاع الملح. دائما نراعو كميه الملح باش ما يجيناش مالح بزاف. نجيب لو مول تاعي اللي كنت دهنته بشويه تاع الزبده، ونفرغ فيه نصف كميه الخليط. الخليط نقسموه الى قسمين. ندير طبقه من خليط البطاطا والشوفلور، ايغاليزي لا سيرفاس، نحاول نسوي السطح تاعها باش نوزع الخليط كميه متساويه. نفرش عليه طبقه ثانيه لحم مفروم، ونعاود نغطيه بالكميه المتبقيه نتاع الخليط الشوفلور والبطاطا.
لاصوص بيشاميل. ناخد كمية الزبدة، المهم في لاصوص بيشاميل انها تكون طون بور طون، نفس المقدار اللي تديه زبدة تديه فرينة. هادو غادي ندوبهم مع بعض، زبدة وفرينة، وكي يدوبوا غاية نتحصل على هذا الخليط اللي نسموه لوغو. نفرغ فوقهم نصف لتر من الحليب ونتقل الخليط نتاعي فوق النار. فوالا هذا هو لوغو بغيت نوريه لكم. ونفرغ فوقه نصف لتر من الحليب هكا بارد، ونديه فوق النار ومتوسطه، ونقعد نخلط حتى يتقال الخليط تحت يدي. ها هي لاصوص بيشاميل تاعي، وها هو القوام المطلوب. الان غادي نضيف لها ملح وفلفل. ما نكثروش الملح بزاف لاننا غادي نستعملوا الجبن المبشور، والجبن راه يحتوي على نسبه من الملح. في لاصوص بيشاميل جوز الطيب تبقى اختياريه، اللي يبغي يديرها يديرها، اللي ما يبغيش يديرها ما يديرهاش. ومن الاحسن نستعملوا فيها فلفل ابيض. وبمناسبه الحديث على لاصوص بيشاميل، كاين بزاف اخوات اللي ما تصدقلهمش، تجيهم خفيفه ولا نحاول نعطيكم بعض النصائح والحيل ديزاستوس، ونقتسم معكم معرفتي وخبرتي المتواضعتين في شؤون المطبخ. لاصوص بيشاميل باش ما تكورلكش يليق ما تحبسيش تخلط، ملي تحطيها فوق النار حتى اللي تتقال وتوخريها ما تحبسيش تخلط. ولا حسيتي بها جاتك خفيفه توخريها من النار وديري حوالي ملعقه تاع فرينه، تحليها في شويه نتاع الحليب بارد وتخلطيها مليح. كي تتحل غايه تفوتيها في الصفاي وتزيديها للخليط تاعك اللي جاك خفيف، وتعاودي تقليها فوق النار هكا غادي تتقالك. هذه فقط يعني نصيحه ولا يوناستوس. نفرغ الخليط فوق الكراتان. هنا راني ديجا درت الفرن تاعي راه يسخن، ونغطي كل شيء بالجبن المبشور. هنا الاخوات كاين لمسه اختياريه، اللي تبغي تحصل على لون شباب ديري من الفوق شويه تاع الخبز اليابس لا شابلور. لا شابلور غادي تعطينا واحد الاحمرار مليح. هذه لمسه فقط اختياريه، اللي ما يبغيهاش ما يديرهاش. اذا ندخلها الفرن حوالي 20 دقيقه ونوريه لكم جاهز. ها هو لو غراتان تاع الشوفلور تاعي بعد ما خرجته من الفرن تحمر مليح. دوك نقطعه ونوريه لكم. ها هو لو غراتان، شوفوا كي جا داير. نتمنى تنال اعجابكم هاد الوصفه وتجربوها، ونتمنى تكون خفيفه الظل عليكم. اللي عجبتها لا فيديو تاع اليوم دير جيم، وما تنسوش الاشتراك في القناه حتى يصلكم جديد الوصفات. والسلام عليكم ورحمه الله.